بسم الله والصلاة والسلام على خير الأنام، عليه أفضل الصلاة والسلام. صباح النور أو مساء الأنوار، كي راكم دايرين؟ إن شاء الله يا ربي راكم بخير. إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتاعي نهار اليوم في أتم الصحة والعافية يا رب. اليوم جبت لكم خريجة المعرض أو صورت لكم المعرض. هذا الفيديو نهديه لأختي رضا الله غايتي. ها هو المعرض كما طلبتي مني، صورته لاختي. هاد الطويبلات هما ولا خلاوني بلا عقل ويهبلوا يجوا في الصالون، بصح غاليين يا البنات، غاليين غاليين فوق ما تصوروا. وهنا جبت لكم البنيات بيجامات، كاين لي سيرفات، كاين السرويلات نتاع الجين، كاين هادو واش يقولوا لهم قرديقو الفوق تاع البنيات، يحمقوا هكا بنيه عندها عام ولا عامين، يجوا هكا فوق روبا ولا يجوها يسخفوا يا البنات. هنا كما راكم تشوفوا المعرض كان هاد الخطره فيه صراحه جابوا فيه قش مليح، ماشي كما السنين اللي فاتوا، خصوصا قش البنات الكبار. ما مداريش يجيبوا قش البنات الكبار، هاد المره جابوا كما راكم تشوفوا. هنا هذا عنده غير قش الصغار، الوليدات والبنيات الصغار، لي سيرفات، بيجامات، رويبات كيما هكا كيما شفتو نتاع مشتا. انا فات مني شريت من هبه الرحمن من الخيمه صافي. هنا كان في خاطري نشري ليها واحد البيجامه، وكل مره يا البنات تصرى لي هاد العفسه. ما نعرف الا كاين اللي كيفي ولا اختكم ام هبه اللي راها في هاد الكون تصرى ليها هاد الحاجه. زعما انا هكا مثلا عجبتني هاد واحد البيجامه درك تشوفوها فيها الجون والنوار، خلاتني يا البنات بالعقل. ومن بنيتي مسكينه عجبتها تعرفوا. ومشكله قلت انا معليش شريت صويلحات اليوم، خلي حتى يبقى يومين او 3 ايام باش يكمل المعرض ونجي نشري. انسان هذا مسكين مول السلعه راه يقول لمولا بيتي، قال له مولا داري يروح منا زعما راح الا بغينا نصوروا ولا، قال له ما نورمال عادي صور. وكان يعطيكم التحيه مسكين. ماشي هادي اللي تحتها يا البنات، ها هي البيجامه دوك ترفدها مريومه، هادي هبلتني بصح الله غالب. كل خطره كيما قلت لكم تصرى لي عفسه كيما هاك نقول نقعد يومين ولا يكمل يقرب يكمل منها. قصدي باش السومه شويه تنقص، خاطش هما كيجوا رايحين يعني كيدي فيها الفائده ويدي ربحو. هذاك اللي بقى صافي ينقص منه. كاين وين ينقصوا في الحاجه حتى لهكا 30 ميل 40 ميل، يعني حاجه تكون ب120 ولا يقدر يخليها لك غير ب70 ولا حاجه كيما. مام هاد الكري عجبتني، لكن ما عاودتش رجعت وما عاودتش جبت يا البنات. على العموم كنا كسيناها من الخيمه كيما قلت لكم. مريومه دينا ليها زوج بيجامات، نورمالمون درت معاكم فيديو وكانت بغات تهبل على هذه اللي راها تبان لكم بالكري وفيها النوار. حمقتها بنتي بصح الله غالب. شاطرنا معاه فوت اللازم وما بغاش ينقص لينا والو، قال لي 350 ميل. عييت معاه على 250، وهذاك ما كان عندي صراحه. كون كان عندي ما يغلاش على بنيتي نورمال نديها ليه، لكن حتى هو ما عندوش الفايده مسكين. لو كان عنده الفايده يعني حتى لما نقص لي 50 ينقص لي حاجه هكا زعما، حتى لما نقص لي 100 ينقص لي 50. على العموم ان شاء الله يعجبكم الفيديو. بمناسبة الحلول السنة الجديدة نتقدم لكم بالتهاني، كل عام وانتم بخير. كل الأمة العربية وين ما كانت وحيثما تواجدت، خياتي وخواتاتي وليداتي وبنياتي وكل من يقدر ويحترم ويعز أخت أم هبة، ربي إن شاء الله يدخلها عليكم بالصحة وعليا بالهنا. وباش تمنينا ربي يخلي لنا وليداتنا وصحيحتنا يا ربي، ويعطينا ما نتمناو. ربي يحفظ لنا والدينا ويعطيهم طولة العمر، واللي والديه متوفين بغينا لهم الرحمة في هذا النهار، ربي يرحمهم وينعمهم. ان شاء الله تعجبكم شي حاجة هنا في هذا المعرض، مع انه كملوا راحة هما الطوابل يا البنات اللي خلاوني انا بلا عقل. بصح الله غالب كنا شرينا المطارح، شريت بزاف صوالح ما قدرتش حتى نقول لمولا داري كاع غير واحد نساوم. انا ساومتهم غاليين ما بغيتش نقول له هو معليش، مازال الخير لقدام، يعطي غير طولة العمر. ان شاء الله يعجبكم الفيديو نتاع اليوم. كما قلت لكم جابوا كل خير تبارك الله
الفراش، لي كنابي كيما راكم تشوفوا، لي طابل دينوي، كراسة، يعني كل خير جابوه. ومتغربين مساكين على والديهم وعلى زوجاتهم، ربي ان شاء الله يرزقهم الصحة، وربي يرزقهم الحلال الطيب. وكيما جابهم ربي ان شاء الله في الامان يرجعهم لدويراتهم في الضمان. هذه الطويبله الصغيره يا البنات تاني هي عجبتني، شفتها عند وحده صاحبتي مغربيه تسكن في ايطاليا، دايرها لزيت الزيتون. كما تعرفوا خوتنا الاشقاء المغاربه يستعملوا زيت الزيتون كثر من اللي، يعني هما المعروفين بانهم يستعملوا زيت الزيتون بزاف على البلدان الاخرى. كانت شاريه قرعه تاع الزاج كبيره ودايرها في دات ديك الطويبله حطتها عليها. سبحان الله شفتها عندها من العام اللي فات، وهاد المره لقيتهم هنا في المعرض. ماشي غاليه كاع بزاف، نظن قال لي 120 ميل، بصح دوماج كنت كملت الدراهم ولا نديها غير هكا ديكور في كوزينتي وخلاص. كما راكم تشوفوا هنا المواعين كل خير تاع ربي، هبه الرحمن راه عاطيها الجريان، خصوصا المواعين زعما نقصوا فيهم شويه. وبشرى لي من عندي لكم، مع انكم تقريبا كاين اللي يسمعها وكاين اللي مسكينه ما تخرجش وما عندهاش هاد المعلومه. هاد الشهر ان شاء الله رايحين المواعين عندهم هبوط في الاسعار. عجبوني تاني هاد الكيسانيه البنات تاع التحليات لي فيغين هادو، مريم راها رافده وعاجبها. هنا كنت نصور لكم تاني البراقي، انا ديت هاد الصغيره في دوك الصوفر. هنايا البنات جيت بعد ما غسلت مريومتي المواعين وبيتناهم هكا يقطروا، بس الصباح نرجعهم لبلايصهم. هذا الحرور البارد ولا تيجابوا لي ملابسي راح نديرو في لي بواط نتاعهم. هاد الوصفه جبتها لكم خصيصا لاغريب، بما انه لاغريب هاد العام تاني رجعت مجهده. هنايا البنات كنت دايره كمشه نتاع ماشي كمشه، واحد 10 عيدان نتاع قرنفل او المسمار باللغه العربيه، نديروهم في لتران تاع ماء ونغطوهم طبعا قبل ما نشعلوا عليهم النار. كي يغلاو غلوه ولا زوج حتى ل3 غليات نطفوا عليهم يا البنات، ونديروهم نقبضوا حبه تاع قارص او ليمون، نغسلوها مليح ديك الحبه تاع القارص مليح نتاكدوا بانها تغسلت مليح، لانه راح نديروا الحبه بقشورها. ونقطعوا الحبه ولا زوج تاع قارص ونديروها في بلاره الزاج. ننصحكم بالزاج يا البنات وشربوا منها. انا صراحه جاتني هاد المره لاغريب مجهده لدرجه راح لي حاسه الشم والتذوق. صح الشم كاع نورمال، بصح التذوق عدو يوم ما نبغيش يروح له التذوق. تاكلي حاجه وانتي ما راكي عارفه واش راكي تاكلي، ولا تذوقي حاجه، هذاك هي الاحساس الرهيب. جيتكم بهذه الوصفه حصريه عند اختكم ام هبه، ان شاء الله تجربوها. جربتها تبارك الله، وصفه افيكاس ضربه كيقولوا خواتاتنا الجزيريات. وقال لك احنا نقولوا واحد المقوله اصحاب بشار، يا اختي اللي ما كتل يسمن. الا ما كتلتني هاد الحبه نتاع التشينا تسمني معليش، مع انها ما كتلتني ما سمنتني، لكن ريحتني ما شاء الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله، تشافيت من اليوم الأول والشفاء بإذن الله كان في اليوم الثاني. رجعت لي حاسة تذوق والحمد لله. هنا حكمت كما راكم تشوفوا حبة نتاع تشينا اللي دير النار في دارها تشويها على الجمر أو على الفحم، واللي كي حالت ام هبه هاد العام ما درت لكمش كاع النار مع داري كل مره في الشتاء يصور لكم ولا داري لاتاي. ان شاء الله كما راكم تشوفوا راه خدام شويه بعيد، وإلا بقى الايام راح صلاح الدين هو اللي راح يدير لنا خريجه وليدي، ربي يحفظه لي ان شاء الله ويجيبوا لي سلامات. وراح نصوروا معكم اجواء في نزهه، انتظروها او ترقبوها مني. هنا كما راكم تشوفوا هاد التشينه لازم يعني تشوى بالاحرى تحرق، نحرقوها مليح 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 مليح. شو سبحان الله كي تحرق كيما هكا تقولي نجي نفتحها نلقاها لداخل يعني سوداء ولا كحله، لكن سبحان الله لا اله الا الله. هذا علاش ربي خالق لنا عنده حكمه، انه التشينه مهما بارده لكن فوائدها كبيره لجسم الانسان. هنا راني نقلب فيها من جهه لجهه من جهه لجهه حتى نحسها بانها تحرقت تماما. دوك تشوفوا معايا كي نحل التشينه ونديروها في اخر لحظه، انسان يبغي يروح يرقد يديرها هكاك سخونه ولا دافيه، ناكلوها ونرقدوا عليها، ما نشربوا راها لا مالا. شوفوا سبحان الله مهما الداخل برا تحرقت لكن الداخل يبقى اللون هو المذاق اكيد يتغير، راح شغل يتكراميلا شويه، هذاك تحسي بديك الذوق نتاع الكراميل لكن واحد الذوق.
وحتى اصحاب الداء السكري، يعني حتى السكريات اللي تكون فيها الدشينه مع الحرق اللي حرقناها راح يبقى الذوق ما يوليش حلو. سبحان الله، وصفه افيكاس، ان شاء الله تجربوها وتشفاو عليها يجيب لكم ربي عليها الشفاء، يشفي اي مريض يتألم ولا يتكلم. ودعواتكم مع اختكم ام هبه اللي وصلت معايا لهذه المرحله، نقول لها خلي لي بصمه، فعلي الجرس ليصلك مني كل جديد. وصلوا في دعمكم لاختكم ام هبه. شكرا لكل واحد دعمني، شكرا لكل واحد قال في حقي كلمه طيبه. تحياتي لاخواتاتي من كل بلد، ما نقول حتى اسم باش ما يزعفوش مني، حبيبات قلبي. وتحيه مني خاصه لخويا كمال ديزاد، قولها شكرا لهديتك اللي هديتني، وربي يفرحك دنيا واخره. باش تمنيت يا اسد اليوتيوب، يا رقم 1 في اليوتيوب. تحياتي ومع الف سلامه.